هلا والله. تعاني من حالات الشخير؟ تشاخر في الليل وايد، اللي جنبك ما يعرف يرقد او انت ما تعرف ترقد من صوت الشخير؟ جايب لك الحل البسيط السريع. ماي حار، 4 حبات نعناع، تخليهم شوي في الماي، ويفضل اذا لقيت زيت النعناع تحط لك قطرة قطرتين بس ماكسيموم. اوكي، وتشرب هذا الماي قبل النوم. جرب هذا الشيء 3 ايام او 4 ايام ماكسيموم، وبيروح الشخير، وعلى ضمانتي. روح. سلام عليكم. Likey